السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم، في ال tutoriel غادي نشوف واحد logiciel اللي سميتو Samsung Kies، اللي كيخليك تجيري ال smartphone ديالك بكل تقريبا ب sécurité، بالمرتاح، ما كاين لا مشاكل لا والو، وماشي بحال les logiciels الاخرين اللي تيديرو gestion ديال les appareils Android. هذا sécurité وكلشي. هنايا ال site officiel ديالو، عندنا deux versions، كاين ال version العادية و version 3. ال version 3 كتخدم اللي عنده Android 4.3 الفوق supérieur، واللي عنده قل يتيليشارجي هاد ال version هادي العادية. واحد كاين حتى ال version Mac، ما فيش زعما واش 3 ولا كيخدم من partout. كما شفنا، وهنا ال configuration ديال ال système اللي تيبغي 1 giga RAM الى اخره. كيف ما شفنا، هذا هو ال logiciel اللي عندنا، كيعطيك les informations على ال smartphone ديالك وال mémoire interne، ال mémoire externe. الا كانت هنا شي mise à jour كيحطها لك هنا، كيقول لك خصك دير واحد mise à jour. هنا les fichiers MP3 اللي كاينين، les photos، كلشي كيعطيهم هنا par mois، par année الى اخره. هنايا les vidéos، هنا عاوتاني ال bibliothèque ديالك، وعاوتاني هنايا نمشيو نشوفو هنايا الا بغيتي دير synchronisation ديال مع ال Outlook. هنا الا بغيتي تسوفغاردي les données ديالك من تصاور و les applications داكشي حتى ال paramétrage ديال ال système و les messages، les journaux d'appels، les sonneries. كتجي هنا كهادي sauvegarder، يمكن لك تسيليكسيوني كتسوفغارديهم عندك في PC، ومثلا شي نهار بغيتي ترجعهم عاوتاني كتجي هنا restaurer des données، و كتسيليكسيوني ال dossier اللي بغيتي وكتعزل شنو بغيتي تعاود ترجع، وكدير هنا restaurer وكيدخلوا لل smartphone. كيف ما شفنا، انا دابا درت غير test déjà. وهنايا كنمشي l'outils الا بغيت نشوف واش كاين شي mise à jour جديدة خرجت لل système Android ولا لا، زعما ال smartphone عندي mise à niveau. كيف ما شفنا، هو قال لي ال version actuelle، كدير confirmer، واخا كيشد شوية د الوقت شوية الا كانت شي mise à jour، وعاوتاني الا كانت شي mise à jour كيعطيها لك ال original و ال version officielle، ماشي دوك les versions اللي كاينين. كتلقى تقدر ال système مضروبة ولا شي حاجة بحال هكا، ولا تلقى ماشي لداك ال smartphone وغير خدام عليه. وهنا الا بغيت نترونسفيري les données شي appareil Android مثلا، كان خصني نتيليشارجي l'application سميتها Smart Switch، وكت من l'application ديالك كتمشي les données كاملين smartphone الاخر. نتمنى الكل يستافد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.